محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الذي أشرقت بنور وجهه الأرض، واستعاد الإنسان حريته وكرامته، وخلاصه من نير الوثنية والجهل والعبودية. محمد هو قصة إنسان شرف بني الإنسان، وله يد طولى بسطها على شطر السماء، فإذا كل أبواب رحمتها ونعمتها وهداها مفتوحة على الرحاب. هو عزم، هو طهر، هو نقاء، ومهما تتبارى القرائح والإلهام والأقلام متحدثة عنه لتكتب وتحكي عن عظمته، تظل جميعا كأن لم تبرح مكانها ولم تحرك بالقول لسانها. هو القائد الذي اتسع قلبه لآلام البشر، فناضل وجاهد ووقف بحزم وثبات في وجه القوى الغاشمة، لأجل العدالة، لأجل المحبة، لأجل الإيخاء، لأجل الحرية، لأجل إرساء سبل السلام وعبادة الله وحده لا شريك له.